في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. سافرنا مع القرآن وحفاظه، استمتعت وتشجعت وتحفزت، فأرجو أن لا تكون رحلتي هذه للمتعة والمشاهدة، بل للتطبيق والبدء بحفظ القرآن. لذلك سنتذاكر معا في هذه الحلقة ببعض القواعد الأساسية في حفظك للقرآن. قبل أن تبدأ بحفظ كتاب الله عز وجل يجب عليك أن تتبع قواعد مهمة وأساسية، أرجوكم اتبعوها معاي في 30 حلقة القادمة. أهم قاعدة من القواعد التي تعينك بإذن الله عز وجل على حفظ القرآن الكريم هي الإخلاص لله سبحانه وتعالى. إذا نويت حفظ كتاب الله عز وجل ابتعد عن كل شوائب الدنيا، واجعل هذا العمل لله سبحانه وتعالى. من أهم الأمور اللي تعينك وتساعدك هي اللجوء إلى الله سبحانه وتعالى، لأن حفظ القرآن إخواننا ترى أمره مو بسيط، أمره عظيم جدا. لا تعتقد إذا القرآن صعب اللي بيسره لك فهد الكندري أو أمك أو أبوك أو أحد المشايخ، لا، ميسر الأمور هو الله سبحانه وتعالى. من أهم القواعد الأساسية في حفظ هذا القرآن أن نترك كل المعاصي. لا تعتقد اليوم إذا أنت تحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى وتعصيه أن رب العالمين بيسر لك وأن رب العالمين بيزكيك ويقربك منه، لا. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. إذا كان الإنسان يدكر ويحاول ويريد أن يحفظ كتاب الله عز وجل سبحانه وتعالى يسهل له كل الظروف في مجال حياته لحفظ القرآن العظيم. القرآن مو صعب، القرآن ميسر من الله سبحانه وتعالى، ولكن يحتاج منك عزيمة. ابدأ الآن وحط لنفسك شيء، إن أنا يا فلان يا خالد يا سعد يا أحمد أبي أحفظ القرآن. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين. يجب عليك أن تخصص وقتك وجهدك لهذا الحفظ، وهذا الأمر قاعدة من أهم القواعد لحفظ كتاب الله عز وجل. اليوم إذا تبي تحفظ القرآن لا تقول أنا ما عندي وقت، لا تقول يوم أحفظ 10، لا. لا تجعل حفظ القرآن بالنسبة لك في يومك ثانوي. القرآن عزيز، لا تجعله من فضول أوقاتك. وأيضا من الضروري وأنت تحفظ القرآن أن تبتعد عن الصاحب السلبي. ممكن هذا الصاحب السلبي يكون شخص صالح ومتدين ورجل في خير، ولكن هذا الشخص السلبي ممكن يعيقك عن حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، يحطك. وقت حفظك للقرآن ابتعد عن السلبيين، لا تقعد معاهم، أو اسمع من هني وطلع من هني، اقعد مع الناس اللي يفيدونك. بعد ما تعرفت عليه وجدت اللذة الحقيقية في ابتدائي في القرآن الكريم حقا. أنا أعرف اليوم الواحد إذا سمع الكلام عن كتاب الله سبحانه وتعالى وحفظ القرآن يتشجع، يبي يحفظ القرآن بأي طريقة، فتلاقيه يحفظ القرآن بطريقة خاطئة ما تنفعه. مثلا إذا حفظ القرآن بجهد شخصي، يقول أنا في البيت أبي أقعد أختار لي وقت وأحفظ القرآن بروحي، هذا خطأ كبير جدا. من أهم القواعد الأساسية فعلا أنك أنت تحفظ القرآن على ملقن وشيخ ومحفظ.
هذا الشيخ المتقن وانت عنده احرص عليه، قول له انا ابي احفظ القرآن باتقان، احفظه بتجويد. الماهر في القرآن مع السفرة الكرام البررة، يعني يحشر يوم القيامة مع الأنبياء والملائكة، لأن قرأ القرآن بإتقان وتجويد فأصبح ماهرا في القرآن. يقال لقارئ القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. وهذا الكلام يوم القيامة لا يقال لأي شخص، بل يقال لحافظ القرآن. ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما، ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. أي مشروع أنت تقوم فيه وتسويه في حياتك لازم يكون له خطة ويكون له بداية ونهاية. تسألني تقول لي يا فهد متى البداية؟ أقول لك البداية الآن، اعزم أنك أنت تحفظ القرآن الكريم. أما النهاية أنت تحددها حسب قدرتك على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. ممكن بعد سنة، ممكن سنتين، ممكن 3. الأصل ليس في المدة الزمنية، الأصل ما هو إتقانك لحفظ القرآن الكريم. إذا تبي تحفظ القرآن في سنة تحفظ في اليوم وجهين، إذا تبي تحفظ القرآن في 3 سنوات تحفظ في اليوم وجه، تبي تحفظ القرآن في 5 سنوات تحفظ في الأسبوع ربع حزب، يعني تقريبا يعني 2.5 صفحة، يعني أقل من نصف وجه في اليوم. تحفظ القرآن الكريم في 5 سنوات. هذا القرآن فضله عظيم، الله جعله في الدنيا ليعطي للناس فرص، ولكن الناس منشغلون بالأموال وبالدنيا. بدون هذه القاعدة لا يمكن أنك أنت تستمر في حفظك للقرآن. والقاعدة هي المراجعة ثم المراجعة ثم المراجعة. خطة المراجعة اليومية أنك يا حافظ القرآن واللي قاعد تحفظ القرآن لا تراجع في اليوم أقل من جزء. خطة المراجعة الأسبوعية، هذه الخطة أنت تحسب في الأسبوع شنو حفظت، المقرر اللي عليك عندك 2 3 أيام 4 أيام في الأسبوع شنو حفظت. في نهاية الأسبوع تختار لك يوم حتى لو ما تحفظ فيه تراجع فيه كل مقررك في الأسبوع. خطة المراجعة الشهرية تراجع أقل شيء 5 أجزاء. الخطة اليومية جزء، الخطة الأسبوعية تراجع شنو أنت حفظت في الأسبوع، وخطة المراجعة الشهرية أقل شيء 5 أجزاء. وصدقوني ترى 5 أجزاء مو كثير. أنت تقول شلون أراجع 5 أجزاء؟ ترى في ناس وأنا قابلتهم يراجعون في اليوم الواحد 5 أجزاء. لما حفظت تميت السنة دوب كنت حفظت القرآن الحمد لله. من يوم ما حفظت عامل مقرر لنفسي يوميا 5 أجزاء. قاعدة أساسية في حفظك للقرآن أن تحفظ القرآن وتعمل بهذا القرآن وتطبق هذا القرآن. والله طامة كبرى أن يشهد علينا رسوله الكريم غدا يوم القيامة فيقول لله عز وجل: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. كيف ذلك؟ يعني علينا جميعا أن نرجع إلى القرآن ليس بحفظه فقط بل بالعمل به. دعونا يا حفاظ القرآن، يا من يريد أن يحفظ القرآن، أن نزين كل حياتنا القرآنية بتطبيق بكل ما أمرنا الله سبحانه وتعالى في هذا الكتاب المعجز. أحباب في الجنة تحيتهم سلام، حفظوا شرفهم كلام رب الأنام، بيرتلوا في الليل وأطراف النهار، يا رب تجعلهم مع السفر الكرام. لكل تجربة أسرار، ومن تجربتي لحفظ القرآن هناك أسرار كشفتها لكم من خلال مسافر مع القرآن.
هناك أسرار جميلة ورائعة وكثيرة تعينك بإذن الله وتساعدك على حفظ كتاب الله عز وجل. أن تقرأ سير الصالحين من عهد الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. سيرهم جميلة وقصصهم معبرة تأثر في قلبك يا حافظ القرآن. من هذه الأمور المساعدة والوسائل المساعدة أنك أنت تفهم القرآن. شلون؟ اليوم أنت عندك وجه تبي تحفظه، وأنت تحفظ هذا الوجه افتح التفسير معه. السر الثالث: قليل دائم خير من كثير منقطع. بعض الناس اليوم يتشجع بهذا البرنامج، فهد قاعد يكلمنا عن القرآن، يشجعنا على حفظ القرآن، يقول اليوم أبي أحفظ لي نص جزء، أحفظ لي في اليوم 3 صفحات 4 صفحات. أنا أقول لك لا، اهدى. لو كان حفظك قليل ولكن أنت مستمر عليه هذا رائع. مهم جدا وأنت تحفظ القرآن أن تحفظ بمصحف واحد. يعني لا تحفظ اليوم جزء بمصحف بعدين تروح تغير شكل المصحف. المصاحف كثيرة وطباعات المصاحف مختلفة تماما. الزموا القرآن فهو دستوركم وكلام ربكم، وهو الشافع المشفع يوم القيامة، فإن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة، وإن أعلاه لمثمر وإن أسفله لمغدق، وإنه ليعلى ولا يعلى عليه. من أهم هذه الأسرار أن تحفظ القرآن في الفجر. اللي بدأ الآن يحفظ القرآن، اللي عزم يحفظ القرآن، اجعل وقت الفجر في حياتك مهم في هذه الرحلة المهمة. الذهن صافي، تمسك المصحف تقرأ لك صفحة صفحتين، راح تشوف حفظك يختلف عن أي وقت من أوقات اليوم كله. هذه نصيحة من القلب. راجع حفظك دائما في النوافل والسنن الرواتب. من هذه الأسرار المهمة هي المنافسة. أنك أنت تنافس واحد من ربعك، تختار لك واحد من أصحابك تنافسه في حفظ القرآن. هذا الشيء يعينك. اللي واحد يقول أنا ما عندي صاحب أنافسه، تروح مثلا عندك زوجتك في البيت تبي تحفظ القرآن، قول لها حفظي معي القرآن وخلينا نتنافس من يحفظ أكثر. وهذا أمر مهم جدا جدا جدا، وشعور مهم لحافظ القرآن، أن يخشع مع القرآن، أن يحضر قلبه وهو يقرأ القرآن ويحفظ القرآن. إنه سكن لصدري وهو أنسي عند قهري. إنه سكن لصدري وهو أنسي عند قهري، ودوائي في ابتلائي. إنه نور لقبري ودوائي بابتلائي. إنه نور لقبري. إنه نور لقبري. جميل جدا وأنت في مسيرتك ورحلتك في حفظ القرآن أن تجعل لك ناس من أحبابك أنت تختارهم، تشاركهم في هدفك. أيضا من الأسرار المهمة، إذا زاد حفظك وزادت كمية الحفظ في القرآن وأنت تحفظ القرآن، وهذا أمر مهم، ركز وسجل، حاول تعود نفسك على القراءة السريعة. القراءة السريعة مهمة. واحد يقول شلون قراءة سريعة؟ تسمى بالحدر. هذه القراءة السريعة تعطيك ثقة بحفظ القرآن. حاول أنك أنت تسمع هذا الوجه وحفظك هذا من قارئ متقن. دائما تكون في السيارة اسمع وكرر الآيات، وفي البيت مع كل جهاز عندك تسمع وتكرر الآيات، وهذا بإذن الله يساعدك. ترى شيء جميل وشيء حلو إنه يكون عندك دفتر معاك أنت كاتب فيه القرآن كله. شنو أجمل من هالشيء؟ بإيدك أنت كاتبه. لما تخلص من الحفظ اللي تسمع حق نفسك، بهذا الدفتر تكتب الوجه كامل كأنك قاعد تسمع لنفسك. تخطئ مرة بحفظك، مو تنقل من المصحف، تخلص من الوجه تكتبه حفظا مرة ومرتين وثلاث وأربع ل10، راح تجد نفسك بإذن الله متقن لهذا الوجه. أنا والله حريص أنك أنت تحفظ القرآن وتتقن القرآن. ففي سر مهم جدا، هذا راح يفيدك بإذن الله أنك أنت تحفظ القرآن بإتقان. شلون؟ اليوم مثلا أنت خلينا نتفق أنك أنت تحفظ صفحة وجه من القرآن. هذا الوجه اللي أنت قاعد تحفظه بعد ما تحفظه، خلصت الآن حفظه أتقنته، افتح المصحف واقراه. لا تزيغ عينك، لا توخر عينك عن المصحف، اقراه مو أقل من 15 مرة. هذا الأمر
يخلي حفظك أصلا ما تنساه على مدى طويل جدا، وهذا سر مهم احرص عليه. بعد ما حفظ القرآن كيف كان أثر القرآن على بيتكم، على منزلكم، على حياتكم؟ تخلينا واحد النور، تخلينا للبيت الحمد لله. النور دخل النور إلى البيت. البيت الحمد لله، والأسرة كاملة ماشي غير الحمد لله. الله أكبر. حافظ القرآن هذه عادة لا لازم ما تنقطع، إن ما يترك قيام الليل يعرف بليله حافظ القرآن إذا الناس نائمون. انت حياتي نبض قلبي مثانيك، وانت لها الربان وانت شراعة، مع الكرام أهل السماوات حاديك، من يحفظك في الخالدين ارتفاعا. قرآني أحيا بك وردد معاك. هذه آخر كلمة أقولها في نهاية هذا البرنامج. الكلمة اللي أبي أقولها عفوية من قلبي. إحنا جلسنا فترة طويلة أشهر قبل بداية هذا البرنامج وتصويره والسفر هذا اللي شفتوه كله، جلست مع أخواني فريق العمل أحبابي نعد لهذا البرنامج لهدف واحد: كيف نقنع الناس ونقنعكم أحبابنا أن حفظ القرآن ميسر لكم ولأبنائكم، وأن الخير لكم ولأبنائكم في حفظكم لهذا القرآن. قلنا كل اللي أنتم تبونه، سافرنا قابلنا نماذج عديدة جدا في كل الدول اللي سافرناها. أنا قلت لكم الطرق كلها شلون تحفظ، اللي حفظ عليه صعب سهلته، اللي بيحفظ بسنة 3 سنوات ب5 طرق المراجعة شلون تحفظ، تكلمنا بدقة من أجلكم. نسأل الله سبحانه وتعالى الإخلاص والقبول. لكن الآن أنتم أخذتوا مني الكثير، 30 حلقة. أنا بآخذ منكم شيء واحد وطلب بسيط لصالحكم أنتم. أرجوك، أنا كنت أتمنى أن من بداية البرنامج أنت بإذن الله اتخذت القرار أنك تحفظ هذا القرآن العظيم، واللي ما اتخذ القرار أنا أقول له اليوم أرجوك اتخذ القرار ولا تأجل إلى الغد. من الآن قل بإذن الله أنا راح أحفظ القرآن، وراح تشوف التيسير والبركة والدعم من رب العالمين بإذن الله تعالى. الطلب الثاني أنك شاركنا الأجر. كل معلومة أنت استفدت منها اليوم وفادتك وحسيت أن هي معاك في حفظ القرآن، سهلت عليك هذا الحفظ، انشرها لإخوانك، لأهل بيتك، زملائك، ربعك، في وسائل التواصل الاجتماعي. شاركنا الأجر. النقطة الثالثة، أرجوكم اللي حفظ آية ولا آيتين ولا جزء ولا يبي يحفظ القرآن كامل واستفاد مني لو كلمة بسيطة، لا تنسون أخوكم الفقير اللي يشهد الله سبحانه وتعالى أنه يحبكم، ولا تنسون كل فريق العمل اللي جالسين الآن أمامي إنكم تدعوا لهم، لأن فعلا إحنا تعبنا، ولكن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلص لنا هذا العمل وأن يكتب لنا فيه القبول يا رب العالمين. وما أقدر أقول لكم يعني وداعا، ولكن بإذن الله إلى لقاء آخر في خدمة هذا القرآن العظيم. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا